مفيش برضه بيورينز او في نسبه قليله قوي. الدايجيشن لو اكلت اي حاجه فيها نيوكليك اسيد عن طريق نيوكلييزس تدي نيوكليوتايد. نيوكليوتايديز اشيل فوسفيت يبقى نيوكليوتايد. نيوكليوتايديز يدينا نيتروجينال بيز وبنتون. هل البيزس اللي جايه من الاكل تبقى انكوربوريتد في الدي ان اي بتاعي؟ لا. معظم الدي ان اي بتاعي جاي من بيزس انا اعتقد انه قليل قوي يبقى انكوربوريتد. يحصل لهم كاتابوليزم في الليفر يدي يوريك اسيد ثم اكسكريشن في اليورين. طيب السنسز اوف بيورين في طريقتين للسنس اوف بيورين. طريقه اسمها دي نوفو سنس اوف بيورين، بصنع بيورينز من العدم من لا شيء. وفي طريقه اسمها سالفيش اوف بيورين. الدينوفو سنس بيحصل فين؟ السايت الموست تيشوز are capable of synthesizing their own purine. كل تيشو في جسمي يقدر يصنع البيورينز الخاصه بيه. طيب ايه المصدر بتاع الاتوم اوف ذا بيورين؟ قلت لك C4 وC5 وN7 جاي من جلايسين. N3 وN9 امايل جروب وجلوتامين. C2 وC8 من الN10 فورمة HF. وN1 من الاسبرتين. وC6 من ريسبيراتوري CO2. ولو قلت لك ايه الحاجه اللي بتشير باي اول اتس اتومز في تصنيع البيورين؟ جلايسين. في كربونتين ونيتروجين ودخل بيهم كلهم في تصنيع البيورين رينج. ايه الستبس اوف دي نوفو سينثيز؟ والله ببدا برايبوز 5 فوسفيت. الرايبوز 5 فوسفيت جاي منين؟ جاي من الاتش ام بي. يبقى دخل جلوكوز 6 فوسفيت في الاتش ام بي طلع رايبوز 5 فوسفيت. الرايبوز 5 فوسفيت عن طريق انزيم اسمه بي ار بي بي سينثيتيز. البي ار بي بي سينثيتيز يدخل اي تي بي ويطلع اي ام بي، خد 2 فوسفيت ويشبكهم في الرايبوز يديني بي ار بي بي. البي ار بي بي انزيم اسمه اميدو ترانسفيريز. دخل جلوتامين طلع جلوتامين، دخل مايا طلع بي بي اي، اداني 5 فوسفورايبوزايلامين. ال 5 فوسفورايبوزايلامين في امينو جروب. النيتروجين بتاع الامينو جروب تمثل N9 بتاع البيورين رينج وهي اللي هبني منها البيورين رينج. يبقى فوق النيتروجين دي هبني كل البيورين رينج. الفايف فوسفورايبوزالامين دي سلسله من الخطوات اللي مش علينا باستخدام الجلايسين والجلوتامين والفورمال تي اتش اف وكمان الاسبرتيت. سلسله من الخطوات تنتهي بتكوين اي ام بي. الاي ام بي ده اسميه البيرنت بيورين. الكلام ده قلته المره اللي فاتت بسرعه هراجعه تاني. عندي اهو اي ام بي ده هو البيرنت بيورين. وكلمه بيرنت ليه؟ عشان هو اول بيورين بيتصنع ومنه بصنع باقي البيورينز كلهم. عايز من الاي ام بي اعمل اي ام بي وعايز كمان اعمل جي ام بي. ازاي؟ قال لك الاي ام بي انوزين مونوفوسفيت البيز اللي فيه اسمها هايبوتنسين. ادخل امينو اسيد اسمه اسبرتيت وادخل كمان جي تي في تتكسر لجي دي بي وبي اي واروح شابك الاسبرتيت في الاي ام بي ويديني ادينيلو ساكسينيت. ادينيلو ساكسينيت. الادينيلو ساكسينيت عن طريق انزيم اسمه ادينيلو ساكسينيت لايز. ولايز يعني بيكسر من غير اضافه ميه. هيطلع الدكاتره فيومريت ويديني اي ام بي. لو عايز اخلي الاي ام بي اي دي بي بيجاينيز اديفوسفيت اي دي بي. بيجاينيز اديفوسفيت اي تي بي. وكده صنعت الاي ام بي من الاي ام بي. طب عايز اصنع جي ام بي ازاي؟ قال لك في الانوزين الاقي في رقم 6 في دبل بوندور. عايز بقى عشان يبقى جوانين احط في رقم 2 امينو جروب وما ينفعش احط امينو جروب غير على او، فلازم الاول في 2 اضيف دبل بوندور. ازاي؟ قال لك اضيف او. اجيب او منين؟ بدخل ميه وبدخل ناد. الناد تشيلته هيدروجين تطلع ناد اتش بلس اتش. دخلت الاو على 6 فبقى عندي بيز فيها في 2 وفي 6 دبل بوندور. دي الزانسل شابك فيها رايبوز وفوسفيت اسميها زانسوسين مونوفوسفيت اكس ام بي. دلوقتي بقى اقدر اضيف الامينو جروب. اجيب الامينو جروب منين؟ قال لك من جلوتامين. يدخل جلوتامين يطلع جلوتاميت وكمان بيدخل اي تي بي يطلع
هيطلع AMB بلس BBI واصنع الGMB، والانزيم اللي حط O اسميه IMB دي هيدروجينيز، والانزيم اللي حول XMB لGMB اسميه GMB سينسيتيز عشان احتاج في ATP. لو عايز الGMB تبقى GDP، اضيف فوسفات بنزيم اسمه ايه؟ كاينيز يدي GDP. لو عايز يبقى GDP كاينيز يبقى GTP، وكده صنعت اهو الGMB من الIMB. فعلا ما الIMB اسمه بيرنت بيورين، اقدر اصنع منه كل البيورين. الرسمه دي ما ينفعش نسيبها غير لما نطلع منها بكذا معلومه. المعلومه الاولى والهامه جدا في الريجوليشن انك عشان تصنع من IMB AMB احتجت GTP، وعشان تصنع من IMB GMB احتجت ATP. فلو زاد 1 من الميجر بيورين سواء كان ادينين او جوانين يزود تكوين الاذر بيورين. لو زاد GTP يساعد في تكوين AMB، ولو زاد ATP يساعد في تكوين GMB. يبقى لو زاد واحد يسرع تكوين التاني. دي حاجه. الحاجه الثانيه ارجع لك بقى اللي خدناه زمان في البروتين سينسز. خدنا زمان في البروتين سينسز ان الاسبارتيت يا دكاتره يديني N1 اوف ذا بيورين. لو رجعت للسورس اوف ذا اتومز اوف ذا بيورين هتلاقي N1 جاي من الاسبارتيت. وخدنا زمان ان الاسبارتيت بيحول الIMB لادينوساكسانين اهو قدامك. احتجت اسبارتيت في تحويل IMB الى ادينوساكسانين. خدنا كمان وظيفه الجلوتامين انه بيديني N3 وN9 اوف ذا بيورين. لو رجعت للسورس اوف ذا اتومز اوف ذا بيورين هتلاقي N3 وN9 جاي منين؟ من الامايد جروب جلوتامين. كمان اهو بحول BXMB لGMB. دخلت جلوتامين وطلعت جلوتاميت وحولت XMB لGMB. ده اللي قلته المره اللي فاتت بس رجعتها بس بالتفصيل شويه. عايزين بقى النهارده نكمل مع بعض، وهبدا الحصه بسؤال. دلوقتي انت كونت رايبونيوكليوتايد، يعني النيوكليوتايد فيها رايبوز. طيب الرايبونيوكليوتايد بتدخل في تصنيع مين؟ RNA. انا عايز بقى دلوقتي اعمل ديوكسي رايبونيوكليوتايد اللي بتدخل في تصنيع الجينين. هو ايه الفرق ما بين الرايبونيوكليوتايد والديوكسي رايبونيوكليوتايد؟ قال لك الرايبونيوكليوتايد فيه رايبوز صح؟ والديوكسي رايبونيوكليوتايد ديوكسي رايبوز. طب ايه الفرق ما بين الرايبوز والديوكسي رايبوز؟ قال لك في الرايبوز في رقم 2 في OH، في الديوكسي رايبوز في بس H، عشان كده اسمه ايه؟ اسمه ديوكسي. فلو عايز اعمل سينثيسيس لديوكسي رايبونيوكليوتايد انا عايز احول الرايبوز لديوكسي رايبوز، يعني عايز اشيل ايه؟ O. يبقى لو اتكلمت دلوقتي عن السينثيسيس اوف ديوكسي رايبونيوكليوتايد بيحصل ازاي؟ قال لك بيحصل بانزيم شهير جدا جدا جدا، احفظه زي اسمك، اسمه رايبونيوكليوتايد ريدكتيز. اسمه يا جماعه رايبونيوكليوتايد ريدكتيز. وهذا الرايبونيوكليوتايد ريدكتيز هو اللي بيعمل الديوكسي رايبونيوكليوتايد، وله شروط. شرطه يشتغل على النيوكليوزايد دايفوسفيت. MCQ اورال، لا مونو ولا تراي، لازم يشتغل على ايه؟ على النيوكليوزايد دايفوسفيت. لو عندي اهو رايبونيوكليوزايد دايفوسفيت عايز احوله لديوكسي رايبونيوكليوزايد دايفوسفيت. يعني بمعنى صح عايز احول الرايبوز لايه؟ لديوكسي رايبوز. هو انا عشان احول الرايبوز لديوكسي رايبوز عايز اشيل ايه؟ O. عايز اشيل O. اشيل ازاي الO؟ قال لك والله بدخل ريديوزد كو انزيم اسمه ريديوزد ثايوريدوكسين. احفظ الكو انزيم ده بيجي في الامتحان انيومريت، يقول لي انيومريت وان انزيم ريكوايرز ريديوزد ثايوريدوكسين. رايبونيوكليوتايد. قال لك هو ريديوزد ليه؟ في SH جروب وكمان SH جروب. فطالما السلفر شابك في هيدروجين يبقى اسمه ريديوزد ثايوريدوكسين. قال لك يدخل ريديوزد لكن يطلع اوكسيدايزد، ما فيهوش هيدروجين، اس شابكه في اس.
التو هيدروجين بتوع ريديوز ثايروكسين ياخدوا الاو ويطلعوا في صوره ميه. حط عسل وميه ناقصه يطلعوا في صوره ايه؟ ميه. يبقى انا خدت الاو اهو من الريبوز واصبح ايه؟ دي اوكسي ريبوز، والرايبونيوكليوتايد اصبحت دي اوكسي رايبونيوكليوتايد. بس بعد شويه كل ريديوزد ثايروكسين بقى اوكسيدايزد ثايروكسين، وانا عايز احول برضو رايبونيوكليوزايد دايفوسفيت جديده لدي اوكسي رايبونيوكليوزايد. اعمل ايه؟ قال لك يا عم رجع الاوكسيدايزد مره ثانيه ريديوز. هو كان ريديوز فيه هيدروجين بقى اوكسيدايزد من غير هيدروجين. عشان ارجع الاوكسيدايزد ريديوز ده اديله ايه؟ هيدروجين. اجيبه منين؟ قال لك اجيبه من ناد بي اتش بلس اتش. يدخل ناد بي اتش بلس اتش يطلع ناد بي، ميرسي اهو، يطلع ناد بي، وكده رجعت الاوكسيدايزد ثايرودوكسين ريديوزد مره كمان واستخدمه بالانزيم اللي اسمه رايبونيوكليوتايد لاكتيز. النقطه دي مهمه جدا جدا. هو ضايع، هو شغال على الضايع ده شرط. يبقى دكاتره النقطه دي صغيره لكن مهمه قوي. تكوين دي اوكسي رايبونيوكليوتايد. ازاي اعمل دي اوكسي رايبونيوكليوتايد بانزيم شهير اوعى تنساه، رايبونيوكليوتايد لاكتيز. محتاج كوانزيم شهير اوعى تنساه، ريديوز ثايرودوكسين. شرطه يشتغل على الرايبونيوكليوزايد دايفوسفيت. لازم لا مونو ولا تراي، دايفوسفيت. وعشان احول الرايبونيوكليوزايد داي لدي اوكسو رايبونيوكليوزايد داي اعمل ايه؟ قال لك احول رايبوز لدي اوكسو رايبوز. يعني اشيل ايه؟ او. عشان اشيل او بدخل ريديوز ثايرودوكسين اس اتش اس اتش. اخد الاتش والاتش مع الاو يطلعوا ميه ويبقى عندي اوكسدايز ثايرودوكسين. وبعد كده برجع الاوكسدايز ثايرودوكسين ريديوز باستخدام ناد بي اتش بلس اتش. كده انا صنعت اي ام بي وجي ام بي دي نوفو. وكمان لو عندي اي دي بي صنعت دي اوكسي اي دي بي، ولو عندي جي دي بي صنعت دي اوكسي جي دي بي. يعني صنعت دي نوفو الرايبونيوكليوتايد والدي اوكسي رايبونيوكليوتايد. وكده خلصت يا دكاتره الدي نوفو سينسز. لكن في طريقه ثانيه لتكوين بيورين تسمى سالفيج اوف بيورين. يعني ايه كلمه سالفيج؟ انقاذ. لو حد فيكم راح كده شط محترم ولا حاجه، بتلاقي في الشط ده في عمود كبير كده مرتفع، واحد قاعد لابس مايوه باص على البحر عشان اي حد يغرق بسرعه يجري ويجيبه، طبعا ما بيلحقوش. هتلاقي مكتوب على العمود ده سالفيج انقاذ. الراجل ده هو المنقذ. اسمه سالفيج او ريسكيو. يبقى بلاقي الراجل ده مسؤول عن الانقاذ. فكلمه سالفيج يعني انقاذ. انقاذ البيورين من التكسير. هو البيورين نيوكليوتايد هتتكسر ازاي؟ قال لك والله انا عندي نيوكليوتايد اهي عن طريق انزيم اسمه نيوكليوتايديز يطلع فوسفيت فتبقى نيوكليوتايد. عن طريق انزيم اسمه نيوكليوزايديز يطلع البنتوز ويديني نيتروجينوس بيس. قال لك كده ممكن انقذ بخطوتين، يا اما انقذها وهي نيوكليوزايد باضافه ايه؟ فوسفيت. لو عايز ارجع نيوكليوزايد فقط اضيف فوسفيت، فاسمي ده فوسفوريليشن اوف نيوكليوزايد. او انقذها وهي ايه؟ وهي بيس. لو عايز البيس ترجع نيوكليوزايد هضيف ايه؟ قال لك هضيف رايبوز وفوسفيت، اسمي ده فوسفورايبوزايليشن اوف بيس. يبقى عندي طريقتين للسالفج، طريقتين للانقاذ، يا اما انقذ وهي نيوكليوزايد بس هضيف فوسفيت، يا اما انقذ وهي بيز يبقى هضطر اضيف رايبوز وفوسفيت واسمي ده فوسفورايبوزايليشن اوف بيز. طيب جميل كده. يبقى المبدا خلاص معروف، يا انقذ وهي نيوكليوزايد باضافه فوسفيت، يا انقذ وهي بيز باضافه رايبوز وفوسفيت اسمي ده فوسفورايبوزايليشن. حد عاقل يفكر معايا، هو مين اهم، الدينوفو ولا السالفج؟ طيب بلاش السؤال ده، هو مين اسهل،
الدينوفو ولا السلفش؟ السلفش. يبقى مين اهم؟ السلفش. يا دكاتره الدينوفو انا بصنع بيورينز من العدم، بجيب من لا شيء وخطوات كتيره وبتاع وبصويت طويل. طيب احسن لي دلوقتي كخليه ان انا عندي بيورين بدل ما تتكسر انقذها واضيف لها بس واحده فوسفيت، ولا بيز اضيف لها بس رايبوز وبس فوسفيت فتبقى نيوكليوتايد، ولا اصنع من لا شيء؟ salvage is more important than de novo system يا جماعه. يبقى اعمل salvage احسن لي واوفر لي كتير جدا من اعمل دي نوفو. السالفج هو الاهم، وبيحصل في معظم التيشوز especially البرين والار بي سيز، لان البرين والار بي سيز اصلا ما فيهمش دي نوفو. طيب خلي بالك في علاقه وثيقه ما بين السالفج والكاتابوليزم. لو عندي سالفج محترم وبنقذ البيورينز وما خلاهاش تتكسر، يحصل ايه في الكاتابوليزم؟ يحصل ايه في انتاج اليوريك اسيد في جسمي؟ يقل يا جماعه. يزيد ازاي؟ لما انا بنقذ البيز من التكسير. لو البيز اتكسرت تطلع يوريك اسيد، لكن انا بنقذها من التكسير. يبقى عملت ايه في اليوريك اسيد برودكشن؟ يبقى اول حاجه ايه؟ ركز معايا قوي. في علاقه ما بين السالفج والكاتابوليزم. لو السالفج اكتف ونشط وبيتم باستمرار، يبقى انا قللت الكاتابوليزم وقللت اليوريك اسيد برودكشن. لو السالفج فيه مشكله هيحصل ايه في الكاتابوليزم؟ هيزيد الكاتابوليزم. يحصل ايه في انتاج اليوريك اسيد؟ يحصل ايه في الجو؟ فلو عندي مشكله في السالفج اوتوماتيك جو، لان البيورينز مش هكسرها وهيزيد اليوريك اسيد، ولما يزيد اليوريك اسيد في الدم مرض اسمه هايبريوريثيميا او جو. طب دي اول علاقه. ركز معايا كمان. ايه العلاقه ما بين السالفج والدينوفو سينسز اوف بيورينز؟ لو في سالفج اكتف وبيصنع لي بيورينز كتير هحتاج دينوفو. يبقى لو في سالفج كويس هيحصل ايه في الدينوفو؟ وقال لك لو الدينوفو قال مفيش انتاج لبيورينز جديده، وبالتالي مفيش كاتابوليزم، وبالتالي مفيش يوريك اسيد. لكن لو في عليها جوه، اتفضلي يا جوه. لو السالفج فيه مشكله، السالفج فيه مشكله، يبقى انا ما عنديش سالفج. يبقى المصدر الوحيد للبيورينز ايه؟ دينوفو. فبعمل دينوفو كتير؟ لا هترجعوا زي الزمان. لو في مشكله في السالفج الدينوفو يزيد، ولما الدينوفو يزيد يبقى انا بعمل بيورينز جديده، ولما بعمل بيورينز جديده يبقى هيحصل كاتابوليزم كتير، ولما يحصل كاتابوليزم انتاج اليوريك اسيد يزيد. يبقى عندي علاقه ما بين السالفج وما بين الكاتابوليزم، وعلاقه ما بين السالفج والدينوفو سينسز. السالفج يزيد يبقى الكاتابوليزم يقل وانتاج اليوريك اسيد يقل، والعكس صحيح. الدينوفو بقى والسالفج، السالفج كويس الدينوفو قليل، والعكس صحيح. طيب جميل جدا. قول لي بقى ازاي بعمل سالفج؟ بعمل سالفج بطريقتين. اول طريقه للسالفج باي فوسفو. اتفضلي يا عم. اول طريقه باي فوسفو رايبوزايليشن اوف بيزز. يعني عندي بيز، البيز دي اعمل لها فوسفو رايبوزايليشن. زي مين البيز؟ قال لك والله بيز اسمها هايبوزانسين. ركز معايا بقى. وبيز اسمها جوانين. البيز دي عشان تبقى نيوكليوتايد هضيف رايبوز وفوسفيت، فوسفو رايبوزايليشن. انا قلت البيز عشان تبقى نيوكليوتايد لازم اعمل لها اضيف فوسفيت ورايبوز، هسمي ده فوسفو رايبوزايليشن. الهايبوزانسين لما اضيف له رايبوز وفوسفيت يبقى اي ام بي، انوزين مونوفوسفيت. والجوانين لما اعمل له فوسفو رايبوزايليشن اضيف رايبوز وفوسفيت يبقى جي ام بي. اجيب منين الرايبوز واجيب منين الفوسفيت؟ قال لك والله من البي ار بي بي. ادخل بي ار بي بي. لو تفتكر البي ار بي بي كان عباره عن رايبوز،
شابك في رقم 5 فوسفيت، وفي رقم 1 2 فوسفيت. يعني في كام ريبوز؟ واحدة. في كام فوسفيت؟ قال لك ما هو واحدة ار يعني بواحدة ريبوز، وبي 3 فوسفيت. انا عايز منه كام ريبوز؟ وعايز منه كام فوسفيت؟ يعني هيتبقى منه ايه؟ هتطلع بي ار. يبقى هيدخل بي ار بي وهيطلع بي اي، والانزيم اسميه هاج بارتيز او الحاج بارتيز. هاج بارتيز هايبوزانسين جوانين فوسفورايبوزايل ترانسفريز. طبعا الفول نيم مكتوب طبعا وبيزيد في البورد، مكتوب تحت عندك اهو هايبوزانسين جوانين فوسفورايبوزايل ترانسفريز. اصل هو بيعمل ترانسفير، هو ترانسفريز لرايبوز وفوسفيت، فهو فوسفورايبوزايل ترانسفريز. يشتغل على الهايبوزانسين وعلى الجوانين، فاسميه هايبوزانسين جوانين فوسفورايبوزايل ترانسفريز او هايبرتيز. حول الهايبوزانسين الى اي ام بي، وحول الجوانين الى جي ام بي، وكده عمل سالفج للهايبوزانسين والجوانين باي فوسفورايبوزايليشن. قال لك كمان ممكن اعمل سالفج للادينين. هي الادينين عشان تبقى اي ام بي نيوكليوتايد هضيف ايه وايه؟ رايبوز وفوسفيت. اجيبها منين؟ بي ار بي بي. لما يدخل بي ار بي بي واشيل واحده ريبوز وواحده فوسفيت بقى منها ايه؟ بي بي اي. والانزيم اسميه ابرتيز. اسمه ايه؟ ادينين فوسفورايبوزايل ترانسفريز. اصل بعمل ترانسفير لفوسفورايبوز يبقى انا فوسفورايبوزايل ترانسفريز لمين؟ الادينين، فيبقى اسمي ادينين فوسفورايبوزايل ترانسفريز. الفول نيم مطلوب طبعا بيسيب لي اورال. يبقى عملت اول نوع اهو اللي اسمه فوسفورايبوزايليشن اوف بيزز. الهايبوزانسين والجوانين حولتهم الى اي ام بي وجي ام بي بالانزيم اللي اسمه هايبرتيز، والادينين حولته الى اي ام بي بالانزيم اللي اسمه ابارتيز. وده اول نوع من السالفج، سالفج اوف بيزز باي مين؟ فوسفورايبوزايليشن. هو البيزس اللي هنا انا مصنعها ولا الدايت اللي هنا؟ ما البيزس ناتجه من التكسير. ما انا بكسر اهو، مش نيوكليوتايد، نيوكليوزايد بيز، يبقى هي بتتكسر، النيوكليوتايد بتتكسر. فقبل ما البيز ما بتتكسر انا هنقذها بقى. انا بتكلم على انقاذ. فبيز بتتكسر، قبل ما تتكسر هنقذها. النوع الثاني يا جماعه اسمه سالفج اوف بيورين نيوكليوزايد. هي البيورين نيوكليوزايد عشان ترجع نيوكليوتايد اعمل لها ايه؟ اضيف فوسفيت، فاسمها فوسفوريليشن اوف بيورين نيوكليوزايد. يبقى رقم 2 اسمها فوسفوريليشن اوف بيورين نيوكليوزايد. زي ايه؟ ادينوزين. دي بيز ولا نيوكليوزايد؟ نيوكليوزايد، ده ادينين وريبوز. او دي اوكسي ادينوزين، دي نيوكليوزايد ادينين ودي اوكسي ريبوز. عشان احول الادينوزين الى اي ام بي عايز اضيف فوسفيت، وعشان احول الدي اوكسي ادينوزين الى دي اوكسي اي ام بي برضه عايز اضيف فوسفيت. اجيب فوسفيت منين؟ قال لك اي دي بي، يدخل يطلع اي دي بي، والانزيم اسمه ادينوزين كاينيز. ما اي انزيم بيضيف فوسفيت اسمه ايه؟ نعم؟ ده شغال على ده. يبقى دكاتره الموضوع في منتهى الاهميه، واسمه سالفج اوف بيورين. والله البيورين نيوكليوتايد هتتكسر، بنيوكليوتايديز اطلع فوسفيت تبقى نيوكليوزايد، بنيوكليوزايديز اطلع ريبوز تبقى نيتروجينوس بيز. يا اما انقذ وانا نيوكليوزايد يبقى بس اضيف فوسفيت اسميها فوسفوريليشن اوف بيورين نيوكليوزايد، يا اما انقذ وانا بيز باضافه ريبوز وفوسفيت يعني باي فوسفو رايبوزايليشن. طيب جميل جدا، عملت اهو سالفج باي فوسفو رايبوزايليشن اوف بيزز بهاسبارتيز وابارتيز، وعملت سالفج اوف بيورين نيوكليوزايد باي فوسفوريليشن زي مثلا ادينوزين كاينيز. واوعى تنسى العلاقه ما بين السالفج والكاتابوليزم. لو كان السالفج اكتف الكاتابوليزم شكله ايه؟ يقل، واليوريك اسيد برودكشن يقل،
والعكس صحيح يحصل جو لو السلفج inactive. وقلت لك العلاقه ما بين السلفج والدينوفو، لو السلفج بيتم بصوره اكتف جدا وعندي نيوكليوتايد هعمل دينوفو؟ مش هعمل دينوفو. ولو السلفج انكتف يحصل ايه في الدينوفو؟ يزيد الدينوفو. طيب جميل جدا. قلت لك مين اهم في جسمي؟ السلفج ولا دينوفو؟ السلفج ده هو اهم واسهل بكتير جدا. اضيف رايبوز خلص الموضوع، اضيف فوسفيت خلص الموضوع. طيب جميل جدا. عايزين بقى نتكلم مع بعض على الريجوليشن اوف دينوفو سينس. الدينوفو سينس اللي خدناها كده كاتره عايزين نعمل لها ريجوليشن. اكتب على ريجوليشن اوف دينوفو سينس اوف بيورينز ريتن. وساعات الدياجرام بيتسال في الامتحان يقول لك diagrammatically illustrate regulation of de novo sense of purine. نعم؟ بقول لك مهم اهو. يعني كل ريجوليشن ليها دياجرام مهم طبعا. يعني ده اساسي يعني. واي دياجرام بشرحه لك في الريجوليشن بقول لك الريجوليشن يحصل ازاي؟ بص معايا على البورد واعرف تترسم ازاي. ببدا معاك من رايبوز 5 فوسفيت. الرايبوز 5 فوسفيت بانزيم اسمه بي ار بي بي سنسيتيز. اداني مين؟ اداني بي ار بي بي. بانزيم اسمه اميدو ترانسفريز. اداني مين؟ قال لك 5 فوسفو رايبوزالامين. الكلام ده قلناه. وال5 فوسفو رايبوزالامين بسلسله من خطوات، عشان كده بعمل سهم متقطع مش خطوه واحده بس. سهم متقطع يعني مش خطوه واحده بس، كذا خطوه. اداني البيرنت بيورينيا سوهايب اللي هو مين؟ اي ام بي. ومن الاي ام بي اعرف اعمل اي ام بي وجي ام بي. ازاي؟ قال لك الاي ام بي عن طريق انزيم اسمه ادينيلو ساكسينيت سنسيتيز يدي ادينيلو ساكسينيت باي اس سنسيتيز. بلايز يديني اي ام بي. كاينيز اي دي بي. كاينيز اي دي بي. وكمان ممكن من الاي ام بي اعمل جي ام بي. ازاي؟ بانزيم اسمه اي ام بي دي هيدروجينيز بيديني اكس ام بي. والاكس ام بي بجي ام بي سنسيتيز يدي مين؟ جي ام بي. كاينيز جي دي بي. كاينيز جي دي بي. يبقى دي كل الدينوفو سينس بتاعتي. بص بقى، اول حاجه نعمل الحاجات البوزيتيف بعدين نعمل النيجاتيف. مش قلنا يا دكاتره ان الاي تي بي ريكوايرد لتحويل الاي ام بي لادينوساكسين؟ قال لك يبقى هنا اكتف. يبقى الجي تي بي يزود تحويل الاي ام بي الى ادينوساكسين. ومش قلنا كمان ان الاي تي بي ريكوايرد لتحويل الاكس ام بي الى جي ام بي؟ فعلا ريكوايرد، يبقى هنا اكتف. كمان يا دكاتره يقول لك البي ار بي بي يزود الامينو ترانسفيريز. يبقى كده خلصت كل البوزيتيف ريجوليشن. الاي تي بي يزود تحويل اكس ام بي لجي ام بي. والجي تي بي يزود تحويل الاي ام بي لادينوساكسين. والبي ار بي بي لو زاد يزود امينو ترانسفيريز. بص بقى النيجاتيف ريجوليشن واسهل من كده مفيش. بص معايا على الاي ام بي. قال لك الاي ام بي يقلل تصنيع نفسه، يعني انهبت الادينوساكسين سنسيتيز. وكل ما فوقه يعني انهبت الاميدو ترانسفريز والبي ار بي بي سنسيتيز. يبقى الاي ام بي قلل تصنيع نفسه وقلل الاميدو ترانسفريز وقلل البي ار بي بي سنسيتيز، وهكذا الجي ام بي. الجي ام بي يقلل تصنيع نفسه يعني انهبت الاي ام بي دي هيدروجينيز. وكل ما فوقه يعني انهبت الاميدو ترانسفريز وكمان البي ار بي بي سنسيتيز. الاي دي بي قال لك ده يوصل لاول انزيم بي ار بي بي سنسيتيز نيجاتيف ريجوليشن، وزيه الجي دي بي اول انزيم اللي هو البي ار بي بي سنسيتيز نيجاتيف ريجوليشن. كمان يقول لك الاي ام بي يعمل انهبيشن للاميدو ترانسفيرز. بص بقى لو هتحفظ كلام صعب قوي هتنساه. الرسمه تخلص كل حاجه، كل حاجه تخلص. طلع من الاي ام بي 3 اسهم، ينهبت تصنيع نفسه
واللي فوقه امينو ترانسفيريز وبي ار بي سنسيتيز. كمان الجي ام بي زيه تصنيع نفسه وكل اللي فوقه امينو ترانسفيريز وبي ار بي سنسيتيز. الاي دي بي اول واحد بي ار بي سنسيتيز والجي دي بي اول واحد بي ار بي سنسيتيز. لو انت شاطر قال لك الامينو ترانسفيريز جاي له من فوقه اكتيفيشن ومن تحته انهبيشن. يعني البي ار بي اكتيفيشن ده فوق واللي تحته اي ام بي انهبيشن. طيب لو عايزين نقول الكلام هنتكلم ازاي؟ طبعا الرسمه اللي رسمتها في الامتحان اكسل فول مارك، خلص الموضوع من غير كلام يا عم. ارسم الرسمه فول مارك ان شاء الله. لكن لو عايز اكتب كلمتين كده اتميز يقول لك ان الكي انزيمز 4 بي ار بي سنسيتيز امينو ترانسفيريز ادينيلو ساكسينيز سنسيتيز اي ام بي ديهيدروجينيز. دول الاربعه اللي عليهم ريجوليشن. اقولهم تاني: بي ار بي سنسيتيز امينو ترانسفيريز ادينيلو ساكسينيز سنسيتيز واي ام بي ديهيدروجينيز. دول 4 انزيمز بعمل عليهم ريجوليشن. لو قلت لك مين اهم اثنين، بي ار بي سنسيتيز وامينو ولا ادينيلو ساكسينيز سنسيتيز واي ام بي ديهيدروجينيز؟ ايه اهم؟ اول اثنين هم الاهم. ده هم في اول المسؤوليه هم الاهم. طب لو قلت لك مين اهم من الثاني، بي ار بي سنسيتيز ولا امينو ترانسفيريز؟ مين الاهم؟ امينو ترانسفيريز. ده سؤال 7 واي، ولكن 7 واي امينو ترانسفيريز كاتالايز ذا كوميتد ستيب، خطوه الفيصل في البيورين سينسز. عارف ايه؟ بص معايا هنقول مثال من اي حاجه. يقول لك البي ار بي سنسيتيز وظيفته يعمل بي ار بي، صح؟ اما الامينو ترانسفيريز وظيفته يعمل 5 فوسفورايبوزالامين. قال لك البي ار بي بي مش الفيت الوحيد بتاعه هو دي نوفو سينسوبريز، ده البي ار بي بي ممكن اعمل بيه سلفر. والحصه الجايه البي ار بي بي ممكن اعمل بيه بايريميدين. فلان البي ار بي بي له مور ذان وان فيت مش هو اهم كي انزيم، ده هو بيعمل لي بي ار بي اللي بعمل بيه بيورين دي نوفو ماشي، بعمل بيه بيورين سالفيج ماشي، بعمل بيه بايريميدين ماشي. ولكن يا دكتور امينو ترانسفيريز بيعمل 5 فوسفو رايبوزالامين اللي ملوش اي مصير في الدنيا غير يعمل لي بيورين. فلو قال لي اكسبلين واي امينو ترانسفيريز كاتالايز ذا كوميتد ستيب ان دي نوفو سينس اوف بيورين، اقول له as البي ار بي بي formed by BRBB synthase has many fates زي السالفيج وزي البايريميدين سينثيز. لكن الامينو ترانسفيريز يعمل لي 5 فوسفورايبوزالامين اللي الفيت الوحيد بتاعه دي نوفو سينثيز اوف بيورين. طيب جميل، انا عندي اهو 4 انزيمز، عايز اقول كل انزيم حصل له اكتيفيشن او انيبيشن بايه. هقول البي ار بي سنسيتيز جاي له انيبيشن من مين؟ قال لك من اي ام بي وجي ام بي ومن اي دي بي وجي دي بي. يبقى البي ار بي سنسيتيز انهبيتد باي اي ام بي جي ام بي اي دي بي جي دي بي. طيب امينو ترانسفيريز جاي له انهبيشن من الاي ام بي والجي ام بي وكمان انهبيشن من الاي ام بي. يبقى انهبيتد بالاي ام بي والجي ام بي والاي ام بي واكتيفيتد مين؟ مين؟ بي ار بي. طيب الادينيلو ساكسينيز سنسيتيز قال لك انهبيتد بالاي ام بي والاي ام بي ديهيدروجينيز انهبيتد بالجي ام بي. في بقى بوزيتيف ريجوليشن، هو ان جي تي بي انكريزد يزود مين؟ اي ام بي سنسز، وهون اي تي بي انكريزد يزود جي ام بي سنسز. يقول لك وده يعمل بالانس ما بين الاثنين نيوكليوتايد. يعني لو زاد 1 نيوكليوتايد يأكسلريت الفورميشن اوف ذا اذر نيوكليوتايد. يبقى ده التفاعل ده يا جماعه يعمل بالانس ما بين الاثنين. لو زاد واحد يزود الثاني. الرسمه في منتهى الاهميه، ولو خدتها زي ما عملت لك كده في منتهى السهوله. ولو عايز تطلع كلام طلع منها كل الكلام ما فيهاش اي مشاكل. يبقى دي الريجوليشن بتاع الدينوفو سينسز اوف بيورينز. وكده يا جماعه خلصنا البيورين سينسز. ندخل بقى مع بعض بيورين كاتابوليزم. تكسير البيورين. العمل يا جماعه يوم الاحد والاثنين. اللي عنده امتحان الاثنين يجي الحد، اللي عنده امتحان الثلاث يجي الاثنين. مش ده لا هيبقى لسه حصه واحده بس فاكر.
وحصه واحده مالك واحده. يعني الحصه انا بص الامتحان الاثنين يوم 9 4 والثلاث يوم 10 4. الامتحان الاسبوع الجاي اللي بعده ان شاء الله. فاحنا هنعمل الحصه لسه امتحان اللي عنده امتحان الاثنين يجي لحد ان شاء الله. الاسبوع الجاي اللي بعده الامتحان هيبقى الساعه 2. فنقعد مع بعض يعني في 3 ساعات بكتير من 2 ل 5 ان شاء الله. والثلاث ساعات دول ان شاء الله منهم امتحان. ده الامتحان شيت عليه 5 ماركس ويورين ريبورت عليه 10 ماركس. طبعا اليورين ريبورت ده كله مطلوب كله مشكلة في الشيت. فالشيت اللي هيجي فيه باذن الله ان شاء الله هنكون مع بعض. خلاص ده بلاش على الامتحان عشان نخلص الحصه بس بعد ما نخلص الشغل. يورين كتابه عايز يا جماعه اكسر بيورينز. ركز معايا. هتكسر بيورينز ازاي؟ قال لك يا اما هكسر ادينوزين يا اما هكسر جوانوزين. الادينوزين دي بيز ولا نيوكليوزايد؟ نيوكليوزايد عباره عن ادينين. والادينين يا دكتور لو تفتكر كان 6 امينو بيورين عباره عن بيورين في رقم 6 شابك NH وهنا شابك رايبوز اسمي ده ادينوزين. يا اما هكسر جوانوزين. والجوانوزين لو تفتكر كان 2 امينو 6 اوكسي بيورين. طبعا الفورمولا بس للشرح يعني عشان نفهم بس اللي حصل فيها ايه. في رقم 2 امينو جروب وفي رقم 6 دبل بوند او وشابك رايبوز فده اسمه جوانوزين. عايز بقى اعرف ازاي يحصل كتابوليزم. قال لك على الادينوزين هيشتغل انزيم اسمه ادينوزين دي امينيز. اسمه ايه يا دكتور؟ ادينوزين دي امينيز. ده بيدخل ميه ويطلع NH3 ويحط مكان الدبل ويحط مكان الامينو جروب دبل بوند او. فيبقى عندي بيس في رقم 6 شابك دبل بوند او. هو مين البيورين اللي في رقم 6 دبل بوند او؟ هايبوزانسين. وهايبوزانسين يميل شابك فيها رايبوز يبقى ده مين؟ اينوزين. يبقى انا حولت اهو الادينوزين الى اينوزين بقى في دبل بوند او في رقم 6. قال لك انا عايز اكسر النيوكليوزايد دي. عايز اشيل الرايبوز. اشيل الرايبوز باضافه فوسفيت. ادخل بي اي واطلع رايبوز 1 فوسفيت. والانزيم اسمه بيورين نيوكليوزايد فوسفوريليز. عارف ليه فوسفوريليز؟ عشان بيكسر باضافه الفوسفيت. مين اشهر فوسفوريليز في المراكب؟ الاجروفوسفوريليز. كان بيدخل فوسفيت ويطلع جلوكوز وفوسفيت. هنا برضه بيورين نيوكليوزايد فوسفوريليز بيدخل فوسفيت ويطلع رايبوز 1 فوسفيت. اشمعنى طلع رايبوز 1 فوسفيت؟ ليه مش 5 فوسفيت؟ هو شابك في 5 فوسفيت. شابك مع في 1. قال لك الرايبوز شابك في البيورين عن طريق C1. فلما افكه C1 فاضيه احط فيها الفوسفيت. فبيدخل بي اي ويطلع رايبوز 1 فوسفيت ليه 1؟ لان الرايبوز كان شابك برقم 1. فلما كسرت اللينك 1 فاضيه مليتها فوسفيت. فبدخل فوسفيت وطلع رايبوز 1 فوسفيت. والانزيم اسمه بيورين نيوكليوزايد فوسفوريليز هيديني هايبوزانسين. الهايبوزانسين دي عباره عن بيز. البيز شابك فيها في رقم 6 دبل بوند او. دخلتها فرقتها شكل رايبوز. طيب جميل. يبقى انا اهو حولت الادينوزين فاينلي الى هايبوزانسين. طيب جميل. بص معايا بقى على الجوانوزين يحصل فيه ايه. قال لك الجوانوزين عباره عن جوانين شابك في رايبوز. هيشتغل عليه يا اسامه اول حاجه بيورين نيوكليوزايد فوسفوريليز. وفوسفوريليز يا اسامه يعني انزيم بيكسر باضافه فوسفيت. هيدخل بي اي ويطلع رايبوز 1 فوسفيت. هو لما الجوانوزين اشيل منه رايبوز يبقى ايه؟ جوانين. بيس واحده. قال لك اهو يبقى عندي بس جوانين. امينو جروب في 2 ودبل بوند او في 6. الجوانين اشيل منه الامينو جروب بانزيم اسمه جوانيز. يدخل كالمعتاد ميه ويطلع NH3 ويحط مكان الامينو جروب دبل بوند او. اهو
يبقى عندي بيز فيها في 2 دبل بوند او وكمان في 6 دبل بوند او. هي ايه البيز اللي فيها في 2 وفي 6 دبل بوند او؟ زنسن. لمن يفهم يا دكتور؟ لمن يفهم؟ يقول لك الادينوزين اعمل له كاتابوليزم باي دي امينيشن followed by deribosylation. while guanosine اعمل له كاتابوليزم باي deribosylation followed by deamination. يعني انا بكسر ادينوزين في الاول بشيل امينو جروب يعني بعمل ديامينيشن، ثم بشيل الريبوز يعني بعمل ايه؟ ديريبوزيليشن. ولكن وانا بكسر جوانوزين اول حاجه بشيلها الريبوز يعني بعمل ديريبوزيليشن فولود باي ايه؟ باي ديامينيشن. الادينوزين اداني هايبوزانسين والجوانوزين اداني زانسين. قال لك اصل كمان الهايبوزانسين ممكن يتحول لزانسين. هو الهايبوزانسين ده في كام او؟ واحده في رقم كام؟ 6. والزانسين في كام او؟ في 2 وفي 6. فلو عايز احول الهايبوزانسين لزانسين هضيف ايه؟ او. انا خدت طريقتين قبل كده لضغط الاو، فاكر؟ ميه وناد ويطلع ناد اتش بلس اتش وفات الاو، دي طريقه. وكان في طريقه خدناها كمان بدخل او 2 وناد بي اتش بلس اتش، فاكرين؟ واطلع ميه يبقى تبقى ايه؟ طريقه ثالثه. كمان طريقه ثالثه. قال لك الطريقه الثالثه بدخل O2 وميه، O2 وميه واطلع H2O2. الله، دي الميه خدت واحده O فاتبقى O، راحت داخله في رقم 2 وحولت الهايبوزانسين لزانسين. والانزيم ده اسمه زانسين اوكسيديز، شهير قوي الزانسين اوكسيديز ده. قال لك محتاج كل ده لازم تعرفهم، فاد ومولبدنم وايرن. ام او يعني مولبدنم، ده ميتال يا جماعه. مولبدنم ميتال زي المغنيسيوم والمنجنيز والحاجات دي كده. مولبدنم يبقى مولبدنم كده. مولبدنم بالعربي بقى انت زي ما انت عايز، بالانجليزي مولبدنم. ايه؟ هو الانزيم كل انزيم له طريقه عشان الانزيم يعمل. يبقى الهايبوزانسين بالزانسين اوكسيديز حول الهايبوزانسين لزانسين. خلي بالك في سؤال بلورال يقول لك ايه الانزيمز اللي بتبروديوس H2O2 انسايد ذا بودي؟ زانسين اوكسيديز. انت عارف؟ نعم؟ طبعا ال H2O2 توكسيك، ده اسمه الرص، اسمه فري راديكال. ال H2O2 سام جدا ويتم انتاجه داخل جسمي. من ضمن الانزيمات اللي بتطلع H2O2 زانسين اوكسيديز. يحول الهايبوزانسين لزانسين. يسكت؟ قال لك لا، بنفس الطريقه يضيف O كمان في رقم 8 ويبقى عندي بيز فيها في 2 وفي 6 وفي 8 O، اسميه يا دكتور يوريك اسيد. واليوريك اسيد ينزل فين؟ في اليورين. فلو سالني ايه الاند برودكت اوف بيورين كاتابوليزم هو ايه؟ يوريك اسيد. يبقى انا هو عملت كاتابوليزم للبيورينز سواء كان ادينوزين او جوانوزين، والتاني في الاخر يوريك اسيد. والنبي اوعى تنسى ادينوزين دي امينيشن يديني الكينوزين عن طريق ادينوزين دي امينيشن. دي رايبوزايليشن ببيورين نيوكليوتايد فوسفوريليز هايبوزانسين. جوانوزين دي رايبوزايليشن ببيورين نيوكليوتايد فوسفوريليز جوانين. دي امينيشن بجوانيز يديني زانسين. الهايبوزانسين لزانسين بزانسين اوكسيديز، والزانسين ليوريك اسيد بنفس الانزيم اللي اسمه زانسين اوكسيديز. اوعى تنسى الزانسين اوكسيديز produces H2O2 and the product of uric catabolism uric acid. اليوريك اسيد يقول لك excreted في اليورين وهو اسيدك، بيبقى soluble in water ماشي، لكن يبقى more soluble لو كان في صورة صودا. more soluble لو كان في صورة ايه؟ صودا. يقول لك عشان كده الالكالينايزيشن اوف يورين increase اليوريك اسيد excretion. اصل انا عملت الكالينايزيشن يبقى هو اسيد موجود في الكلاين ميديا بيعمل ايه؟ سولت، ولما يعمل سولت يبقى ايه؟ مور سولوبل، وبالتالي ينزل في اليورين بصوره اكبر. عشان كده يا دكتور الناس اللي عندهم جاو اعمل لهم الكالينايزيشن لليورين.
فلما اعمل اورجانيزيشن كده اسبيد اب الاكسكريشن اوف يوريك اسيد واخفف شويه من اعراض الجو. موضوعي دلوقتي هو موضوع ناري، هو موضوع تاريخي يسمى هايبر يوريسيميا او اسمه جاوت. اكتب عليه ريتن واورال وامسكيو وكيس، كل حاجه في الدنيا ولا يخلو منه امتحان. نعم اي حاجه مثلا يبقى هتكلم عن موضوع غاية في الأهمية يسمى هايبر يوريسيميا أو أسميه جواب. لو حبيت يا جماعة أعرف النورمال رينج اوف يوريك أسيد في جسمي قد إيه؟ قال لك بيفرق في ميل عن ميل. هو يوريك أسيد لو زاد في الدم مفيد ولا مضر؟ طب طالما ان هو مضر هلاقيه اكتر ولا في الميل؟ طبعا ميل، للاسف مظلومين في كل حاجه. ففي الميل هلاقيه من 4 ل 7 مللي جرام بير. طبعا محظوظين في الفيميل اقل 3 ل 6 مللي جرام بير. النورمال رينج طبعا خلص. في الفيميل 3 to 6 مللي جرام بير ديسليتر، في الميل 4 to 7 مللي جرام بير ديسليتر. Hyperuricemia يعني increase the plasma uric acid more than 7 mg per deciliter. قال لك دي chemical word، كلمة كيميائية تعني زيادة اليوريك أسيد في بلازما more than 7 mg per deciliter. أما كلمة جو دي clinical word، clinical term تعني deposition of urate crystals in joint فتعمل arthritis التهاب المفاصل. وكمان under the skin فتعمل توفاي، وما تنطقها توفي. شكلك شراب في الاورال وانت بتقول توفي، يبقى انت ما سمعتش اي حاجه اسمها توفاي. اليوريت يا جماعه بتترسب تحت جلد وتعمل نوديولز، حبوب. النوديولز دي كلها يوريت من جوه، اسميها توفاي. يوريك اسيد اهو، يوريك اسيد في صوره صوت اسمه يوريت. يبقى كلمة جو يعني deposition of urate crystals in joints أعمل arthritis وunder the skin أعمل توفاي. هسأل سؤال معتاد، هل أي هايبر يوريسيميا يعمل جو؟ لا. هل أي جو معاه هايبر يوريسيميا؟ عارفين زي إيه؟ زي الجوندس والهايبر بيليروبينيا. ما الهايبر بيليروبينيا كان كيميكال وورد والجوندس كان كلينيكال وورد، نفس الكلام بالظبط. لو في جوت يا دكتور لازم يكون فيها هايبرلوسيميا، لكن مش اي هايبرلوسيميا يعمل جوت. ايه الكوزز اوف هايبرلوسيميا؟ ايه الكوزز اوف جوت؟ قال لك والله جوت يعني زياده في اليوريك اسيد في الدم. واليوريك اسيد يزيد في الدم لو في حاجه من ثلاثه، يا اما في اوفر برودكشن اوف يوريك اسيد، في زياده في انتاج اليوريك اسيد، او في نقص في الاكسكريشن اوف يوريك اسيد، او في الاثنين. لو في اوفر برودكشن هيحصل جوت، ولو في ديكريز اكسكريشن هيحصل برضه جوت، ولو في الاثنين يحصل جوت. نبدا اول حاجه اوفر برودكشن اوف يوريك اسيد. قال لك الاوفر برودكشن انتاج زائد لليوريك اسيد ممكن يبقى حاجه من الاثنين، ميتابوليك عيب في الميتابوليزم، او دايتري تفاصيل. واحد شغال فيه دور جميل ما هيطلع عنده ركاز كتير، يبقى يا اما ميتابوليك يا اما دايتري. الميتابوليك حاجه من اثنين، يا اما برايمري ميتابوليك جاوت يا اما سكندري ميتابوليك جاوت. ما هو ميتابوليك ايه برايمري ايه سكندري؟ يقول لك برايمري يعني في مشكله برايمرلي تخص الميتابوليزم والبيورين فاسميه برايمري ميتابوليك. سكندري قال لك مشكله في الميتابوليزم لكن بعيد عن البيورين فاسميها سكندري ميتابوليك جاوت. يبقى فيها دكتور برايمري وفي سكندري ميتابوليك جاوت. اوعى تنسى بتكلم عن الكوزز او التايبس اوف جاوت وهايبرلوسيميا، وبتكلم عن اول سبب اوفر برودكشن،
نوعين ميتابوليك ودايودري، والميتابوليك بتكلم عنه يا اما برايمري يا اما سكندري. بتكلم عن البرايمري ميتابوليك جاوت، ده عيب في الميتابوليزم اوف بيورينز. ايه العيب ده؟ قال لك والله اول عيب increase الاكتيفيتي اوف اهم كي انزيمز. مين اهم كي انزيم يا دكتور؟ PRBP سنسيتيز وامينو. قال لك حصل فيهم ميوتيشن والاكتيفيتي بتاعتهم زادت، وبالتالي هيزيد الدينوفو ولا السلفش؟ الدينوفو. ولما يزيد دينوفو هصنع بيورينز كتير، ولما هصنع بيورينز كتير بعد شويه هتتكسر وتطلع يوريك اسيد فيحصل جوت. فاول سبب يعمل برايمري ميتابوليك جوت increase الاكتيفيتي اوف ذا كي انزيم اللي هي PRBP سنسيتيز وامينو ترانسفيريز. السبب الثاني برايمري ميتابوليك، قال لك نقص في اكتيفيتي اوف انزيم انتوا بتحبوه الحاج بارتيز. يقل نشاط الهاج بارتيز انزيم. قال لك نشاط الهاج بارتيز لما يقل حاجه من الاثنين، يا اما في كومبليت ابسنس للهاج بارتيز يا اما بارشال ديفيشنسي. لو كومبليت ابسنس اسميه ليش نايهان سيندروم. مهم ده، ليش نايهان سيندروم. ليش نايهان سيندروم. قال لك الليش نايهان سيندروم ده جيناتيك ديزيز في كومبليت ابسنس للانزيم. طيب لو في كومبليت ابسنس وقل الهاجبارتيز، وده من اهم انزيمات السلفش، يعني قل السلفش، هو لما يقل السلفش يحصل ايه في الدينوفو؟ يزيد الدينوفو. هيزيد الPRBP ويزيد الدينوفو، يعني هصنع بيورينز كتير، ولما هصنع بيورينز كتير هكسر بيورينز كتير ويطلع يوريك اسيد. يبقى الليش نايهان اهو عمل جوت. قال لك كمان الهاجبارتيز كان بيحول الهايبوزانسين لاي بي والجوانين لاي بي. قل الهاجبارتيز يحصل ايه في الاي ام بي والجي ام بي؟ يقل الاي ام بي ويقل كمان الجي ام بي. لو رجعت للريجوليشن هتلاقي ان الجي ام بي طلع منه سهم ينهبت الPRBP سنسيتيز، وسهم ينهبت امينو ترانسفيريز. ولو رجعت للريجوليشن هتلاقي الاي ام بي طالع منه سهم ينهبت كمان الامينو ترانسفيريز. طيب مفيش اي ام بي ومفيش جي ام بي، في انهبيشن يزيد الاكتيفيتي بتاع الامينو ترانسفيريز وكمان الPRBP سنسيتيز اللي هم اهم اتنين كي انزيم للدينوفو، فيزيد الدينوفو فيزيد السينسيس واصنع بيورينز، وبعد ما اصنعها هكسرها هيزيد التكسير ويزيد يوريك اسيد ويحصل جوت. والكونديشن اسمها ليش نايهان سيندروم. اعراضها ايه؟ قال لك الراجل ده هيبقى متخلف عقليا، منتالي ريتارد. قال لك اليوريك اسيد لو التوكسيك افكت على البرين يعمل منتال ريتارديشن، وكمان هيعمل سيلف ميوتيليشن. يعني ايه يا جماعه السيلف ميوتيليشن؟ ايوه سعاده، لا صح، سعاده واحساس باللذه مع تعذيب النفس. واحد بيقطع في جلده وهو مبسوط، مفيش مشكله خالص، فيقطع ويشك نفسه، ده بص مبسوط جدا هو كل حاجه. هو السعاده بايذاء الغير اسمها ايه؟ لو واحد يعني بيشعر بالسعاده بايذاء غيره اسمها ساديزم. لكن ده سعاده بايذاء النفس، بيأذي نفسه وهو مبسوط. اسمي ده سيلف ميوتيليشن وكمان منتال ريتارديشن. ده يا جماعه لو في كومبليت ديفيشنسي للهاجبارتيز ليش نايهان سندروم. لو في بارشال ديفيشنسي ديزيز اسمه كيلي سيجميلر سندروم. الكيلي سيجميلر سندروم بارشال ديفيشنسي للهاجبارتيز هتعمل نفس الاعراض لكن مور سيفير ولا ليس سيفير؟ يبقى نفس الاعراض ولكن ليس سيفير. كيلي سيجميلر سندروم. وده يا جماعه برايمري ميتابوليك اوت، نتيجه عيب في الميتابوليزم بتاع البيورين. يا اما انكريز اكتيفيتي اوف ذا انزيم، يا اما نقص في الاكتيفيتي بتاع السلفش زي الهاجبارتيز. والهاجبارتيز ده كومبليت ابسنس
اسميه ليشنر سندروم او بارشال ديفيشنسي كيري سيجنالر سندروم. طيب ده برايمري ميتابوليك. قال لك كمان في سكندري ميتابوليك. السكندري ميتابوليك عيب في الميتابوليزم لكن مش بتاع البيورينز. زي مين؟ قال لك والله ده الليوكيميا، سرطان الدم. سرطان الدم بكون بلاد سيلز كتير قوي ومن السرعه ما بيحصلهاش ماتوريشن فتبقى ماتيور وبسرعه تتكسر، ولما تتكسر النيوكليك اسيد يتكسر كمان ويحصل جلطه ليوكيميا. كمان كانسر، اي نوع كانسر رابيدلي ديفايدنج سيل وكمان رابيد بريك داون ويحصل كانسر. وكمان يا سوريا سوراياسيس. يعني ايه سوراياسيس؟ سوراياسيس مرض اسمه مرض الصدفيه. تسمع عنه؟ بلاقي الجلد بيطلع قش زي قش سما كده، يعني سيلفر سكيلز كده يا جماعه. ده مرض يعني اوتوميون ومرض مشترك ومرض زي الزفت، يعني ربنا يعني يحفظ كل الناس منه. طبعا يشوه كل حاجه طبعا، ده بيطلع له قش زي السمك في شعره وقش زي السمك في جلده، ده مرض زي الزفت يعني. فده بيبقى فيه رابيد تيرن اوفر للسيلز والسكين وبالتالي يحصل جاوت. يبقى السكندري ميتابوليك جاوت نتيجه الرابيد تيرن اوفر سيلز يحصل في الليوكيميا والكانسر والسورايسيس، وده اول نوع من الاوفر برودكشن اسمه ميتابوليك. النوع الثاني اسمه دايتري، يعني واحد بياكل حاجات فيها بيورينز كتير زي السيلولار بروتين، الريد ميت والاورجان ميت. يبقى واحد بياكل سيلولار بروتين زي الريد ميت والاورجان ميت هيحصل له ميتابوليك هيحصل له اوفر برودكشن يوريك اسيد نتيجه الدايتري او نتيجه انكريز البيورينز في الاكل. ده اول حاجه سميتها اوفر برودكشن. الحاجه الثانيه ديكريز اكسكريشن. ديكريز اكسكريشن يعني انتاج اليوريك اسيد في جسمي طبيعي، لكن انا مش عارف اعمل اكسكريشن لهذه الكميه الطبيعيه من اليوريك اسيد. هسميها كمان رينال جاوت. يبقى اسميها ديكريز اكسكريشن او رينال جاوت. قال لك ممكن يبقى برايمري رينال جاوت او سكندري رينال جاوت. قال لك البرايمري رينال جاوت ده كونجينيتال، واحد مولود عنده ديفكت في الكدني مش عارف يعمل اكسكريشن لليوريك اسيد، هسميه برايمري رينال جاوت. او سكندري رينال جاوت، يعني واحد كان زي الفل 100 لكن جاله رينال فيلر على كبر، الكدني باظت، لا عارف يعمل اكسكريشن لليوريك اسيد ولا اي حاجه غيره، هيجيله بجمله بقى جاوت. يبقى الديكريز اكسكريشن اسميه رينال جاوت، يا اما برايمري يا اما سكندري. برايمري كونجنتال ديفكت مولود بالعيب ده، سكندري لا اكوايرد ديفكت زي رينال فيلر. يبقى كده قلنا الاوفر برودكشن وقلنا كمان الديكريز اكسكريشن. في بقى واحد محظوظ عنده الاثنين قوي، اوفر برودكشن وديكريز اكسكريشن. وطالما عندي الاثنين هسمي ده ميكسد جاوت، واكشولي ده اهم واحد. يبقى الميكسد جاوت عنده الاثنين، اوفر برودكشن وكمان ديكريز اكسكريشن. هسمي ده يا جماعه ميكسد جاوت. في 3 حاجات يعملوا ميكسد جاوت. اول حاجه مرض شهير جدا يسمى بونجر ديزيز، الدوليز بي ديفيشنسي والكوليزم. هبدا معاك بونجر ديزيز. هفكرك بونجر ديزيز كان منتشر حد كبير اسمه جلايكوجين ستورج ديزيز، كان نقص انزيم اسمه جلوكوز 6 فوسفاتيز واعراضه 5 اتش، هايبوغلايسيميا تريك فاستنج وهيباتوميجالي من لارج كدني وهايبر ترايستايل جليسروليميا وهايبر كوليستروليميا وهايبر يوريسيميا. ليه بقى في البونجر يحصل هايبر يوريسيميا؟ افهم بقى يا ابني. البونجر نقص انزيم اسمه جلوكوز 6 فوسفاتيز، وده بيحول الجلوكوز 6 فوسفات الى جلوكوز. طيب انزيم ناقص اللي بعده يقل واللي قبله يزيد، يبقى جلوكوز يقل ويزيد الجلوكوز 6 فوسفات،
ومش عارف اوديه في اي حته. لو مش عارف اوديه في اي حته يروح داخل اتش ام بي، ولما الاتش ام بي يحصل لها اكتيفيشن تطلع مين؟ رايبوز 5 فوسفيت. والرايبوز 5 فوسفيت ده مش هو اللي بعمل بيه بي ار بي، قال لك زاد البي ار بي، وده الرو ماتيريال اللي بعمل بيها دينوفو سيلز وبيورينز. زاد الدينوفو، صنعت بيورينز كتير وبعد شويه اكسرها كتير، يعني حصل اوفر برودكشن يوريك اسيد. ده اهم سبب. يبقى سبب الجو او الهايبروليسيميا في البونجر قال لك نقص جلوكوز 6 فوسفاتيز، ما بعرفش احول جلوكوز 6 فوسفات لجلوكوز، زاد الجلوكوز 6 فوسفات ومش عارف اتصرف فيه، يروح داخل اتش ام بي يطلع رايبوز 5 فوسفات، والرايبوز 5 فوسفات يدي بي ار بي، ولما يزيد البي ار بي يحصل دينوفو سينثيز اوبيورينز، وشويه تاني اكسرهم يطلع يوريك اسيد بكميه كبيره. مش بس كده، في كمان سببين. يا دكاتره مش الجلوكوز 6 فوسفاتيز ده كان من ضمن الكي انزايمز اوف جلوكونيوجينيسيس؟ فاكرين الباروبيك كاربوكسيليز والبيبسيجين والفركتوز 1 6 بيس فوسفاتيز وجلوكوز 6 فوسفاتيز كان من ضمن الكي انزايمز اوف جلوكونيوجينيسيس. طب مش بس كده، مش انا كنت بعمل جلايكوجينوليسيس كنت بستخدم الانزيم اللي اسمه جلايكوجين فوسفوليز، ادخل فوسفيت ويطلع جلوكوز 1 فوسفيت لسه مش واقف، وجلوكوز 1 في الميوتيز يبقى جلوكوز 6، وجلوكوز 6 فوسفيت وجلوكوز 6 فوسفاتيز يدي جلوكوز يسيب الليفر ويطلع للدم. انت عايز تقول ايه؟ عايز اقول لك ان الجلوكوز 6 فوسفاتيز ده انزيم مهم للجلوكونيوجينيسيس، ده كي انزيم، وكمان مهم للجلايكوجينوليسيس. طيب انا ما عنديش جلوكوز 6 فوسفاتيز، هعرف اعمل جلايكوجينوليسيس؟ هعرف اعمل جلوكونيوجينيسيس؟ لو انا صايم مش يجي لي هايبوجلايسيميا؟ قال لك هيحصل فاستنج هايبوجلايسيميا، يعني مش عارف اكسر جلوكوز واطلع طاقه. قال لك فيزيد الاي تي بي بريك داون، صلحها عندك بتوع برودكشن غلط، اي تي بي بريك داون، يزيد الاي تي بي بريك داون. مش الاي تي بي ده اسمه ادينوزين ترايفوسفيت، والادينوزين لو بيتكسر بتاع اليوريك اسيد هيحصل ايه في اليوريك اسيد برودكشن؟ قال لك يزيد اليوريك اسيد برودكشن. احنا ما اتفقناش على كده على فكره، احنا اتفقنا ان ده ميكس جو، يعني في اوفر برودكشن وديكريز. انت كل اللي بتقول يا عم اوفر برودكشن، فين الديكريز اكسبريشن؟ هقول لك حاجه، احنا مش قلنا واتفقنا دلوقتي ان الجلوكوز 6 فوسفاتيز ده من ضمن انزيمات الجلوكونيوجينيسيس، صح؟ وكان من ضمن السبستريت اللي بعمل بيها جلوكوز في الجلوكونيوجينيسيس لاكتيك اسيد، صح؟ طيب ما عنديش جلوكونيوجينيسيس، يزيد مين؟ يزيد من لاكتيك اسيد. لاكتيك ايه؟ ايه؟ وهو اسمه يوريك ايه؟ يعني هو لاكتيك اسيد وهو يوريك اسيد. الاسيد مع الاسيد يعمل معاه كومبيتيشن فور اكسكريشن. قال لك في حاله وجود لاكتيك اسيد اعمل اكسكريشن ل 100 مولكيول يوريك اسيد، بقى في لاكتيك ويوريك، 50 لاكتيك و50 يوريك، حصل ايه في الاكسكريشن اوف يوريك اسيد؟ يقل، يعني قل الاكسكريشن. الله، ده زاد البرودكشن وكمان قل الاكسكريشن، يبقى ده ميكس. السؤال ده في منتهى الاهميه في الامتحان، اسمه explain why Bonjour disease lead to gout, lead to hyperuricemia. هو اللي سيادتك Bonjour disease ناقص جلوكوز 6 فوسفاتيز، زاد جلوكوز 6 فوسفات، اكتيفيشن اتش ام بي، زياده في رايبوز 5 فوسفات، زياده بي ار بي، زياده دينوز، وكمان حصل فاستنج هايبوغلاسيميا نتيجه نقص جلايكوجينوليسيس وجلوكونيوجينيسيس، زاد الاي تي بي بريك داون، زاد يوريك اسيد. كمان حصل نقص في الجلوكونيوجينيسيس فزاد اللاكتيك اسيد فيكمبيت مع اليوريك اسيد فور اكسكريشن، ويقل اكسكريشن اوف يوريك اسيد يحصل جو. ده اول كوز للميكسد هايبر يوريسيميا يسمى بونجور ديزيز. الكوز الثاني الدوليز بي ديفيشنسي. ايوه ده اسيد، ده اسيد بيحصل له اكسكريشن نفس الميكانيزم.
اندوليز بي ديفيشن. مين شاطر وشاطر قوي يقول الاندوليز بي لما يبقى ناقص يا مرض اسمه ايه؟ لا مرض، كان اسمه مرض هيريديتري فروكتوز انتولرانس. اكسلنت يا دارس. يبقى لما الاندوليز بي ينقص يعمل هيريديتري فروكتوز انتولرانس. الاندوليز بي لما يبقى ناقص بيحصل هايبوجلايسيميا. لو تفتكر كان هايبوجلايسيميا افتر انجكشن اوف سكروز، ولما يحصل هايبوجلايسيميا بيزيد الاي تي بي بريك داون، ولما يزيد الاي تي بي بريك داون يحصل جاو. ايوه يزيد البرودكشن. قال لك كمان وفور انون كوز محدش عارف ليه الاندوليز بي لما يبقى ناقص يزيد اللاكتيك اسيد. لاكتيك ايه يا جماعه؟ وهو يوريك ايه؟ كومبيتيشن فور اكسكريشن. قال لك زاد البرودكشن وقال الاكسكريشن. ما اسمعش صوت بقى خلاص. زاد البرودكشن وقال الاكسكريشن، يبقى ده ميكس الجو. اندوليز بي ديفيشن. لمن يفهم؟ قال لك كمان الالكوهوليزم. الناس الوحشين اللي بيشربوا الكحول هيجي لهم جو. ازاي؟ كل مشكله الالكحول انجكشن انه بيزود الناد اتش على الناد ريشيو. كل مشكلته ايه يا جماعه؟ يزود الناد اتش على الناد ريشيو. الكلام ده هاخده بالتفصيل ان شاء الله في شابتر لوحده اسمه ميتابوليك انتجريشن، لكن بس افهم ايه اللي بيحصل. مشكله الايثانول انجكشن بيزود الناد اتش على الناد، وانا عندي بصويه جسمي لا تعمل الى وجود ناد جلايكوليز كريب سايكل فاتي اسوسيشن، وعشان يشتغلوا لازم ارجع لهم الناد اتش ناد. فاي حاجه ممكن تاخد التو هيدروجين من الناد اتش وترجعها ناد هتاخد. زي مين؟ قال لك زي اوكزالو استيت. الاوكزالو استيت تاخد تو هيدروجين من ناد اتش، ولما الاوكزالو استيت تاخد تو هيدروجين تبقى مين؟ ماليه. الله، ده الاوكزالو استيت لو تفتكروا كانت البرايم سبستريت فور جلوكوجينيسيس. كانت اي حاجه عشان ترجع جلوكوز لازم تعدي على الاوكزالو استيت. دلوقتي كل الاوكزالو استيت تبقى ماليه. عملت ايه في الجلوكوجينيسيس؟ قللتها، يعني عملت هايبو جلايسيميا. انا زودت الاي تي بي بريك داون، يعني زودت اليوريك اسيد. تاني الكلام ده بالتفصيل ان شاء الله هنعمل في الانتجريشن، لكن بس يعني فكره عامه. بقول كل مشكله الشخص اللي بياخد الكحول عنده زياده في النات اتش عناد، يعني كل الناد عنده بقى نات اتش، وفي بصويه الجسم لا تعمل الا في وجود ناد. كريب سايكل، جلايكوليسيس، فاتي اسيد اوكسيديشن، وبالتالي انا عايز اوفر ناد باي طريقه لهذه البصويه. فاي حاجه ممكن تاخد تو هيدروجين من ناد اتش تخليها ناد تعمل كده. مين ممكن ياخد تو هيدروجين من ناد اتش يخليها ناد؟ اوكزالو استيت. فاوكزالو استيت تبقى ماليه، والاوكزالو استيت اهم ماده في الجلوكوجينيسيس. يبقى كل الاوكزالو استيت بقت ماليه، وبالتالي مش هعرف اعمل جلوكوجينيسيس. تقل الجلوكوجينيسيس ويحصل هايبوجلايسيميا ويزيد الاي تي بي بريك داون، فيزيد برودكشن اوف يوريك اسيد. كمان يا دكاتره ممكن البايروفيت تاخد تو هيدروجين من ناد اتش بلس اتش. هي البايروفيت لما تاخد تو هيدروجين تبقى مين؟ تبقى مين؟ لاكتيت. يعني لاكتيك ايه؟ وهو يوريك ايه؟ كومبيتيشن فور اكسكريشن. الله، ده في الايثانول انجكشن زاد البرودكشن وقل الاكسكريشن، يعني حصل ميكس الجو. الميكس الجو في منتهى الاهميه، في منتهى الاهميه. 3 امراض يعملوا ميكس الجو، الاسباب متشابهه. اوفر برودكشن، ديكريست اكسكريشن، هما فولجور ديزيز، الدوليز بي ديفيشنسي، وكمان الدكاتره الالكوهوليزم. طيب جميل. الشخص اللي عنده جوده اعالجه ولا اسيبه يعاني؟ جاتكم كده ايه ده؟ جوده دي ايه ده؟ امال ملائكه الرحمه ازاي وبتاع ايه ده؟ يا ساتر يا رب، ده انتوا يعني الطب هتقدم عليكم بسم الله ما شاء الله. يا عم مش بس خمر يا عم، واحد غلبان وعنده بيدوري جاو ذنبه ايه؟ تريتمنت اوف جاو. عالج
حرف الدي. اول حاجه دايت، والحاجه الثانيه دراجز. العيان عنده جوع، هقول له ياكل لحمه كتير؟ يبقى اقول له ما تاكلش السيلر بروتين اللي هم الريد ميت والاورجان ميت، وياكل الايه سيلر بروتين. مين هم الايه سيلر بروتين؟ الميلك والديري برودكت زي يوجرت، وكمان ياكل الايج. يبقى يقلل من السيلر بروتين ويزود من النون سيلر بروتين. طيب جميل. دراجز كمان اديله نوعين من الدراجز. في نوع اسمه يوريكوزوريك دراجز، والتاني قال له برينول. يوريكوزوريك قال لك ده بيزود الاكسكريشن اوف يوريك اسيد. مين هم دول؟ ساليسيليت ده الاسبرين، وكمان يا دكاتره في الجلوكوكورتيكويد والبروبانيسيد. ساليسيليت وجلوكوكورتيكويد وبروبانيسيد كلهم اسمهم يوريكوزوريك دراج، يعني يخلي الكدني تعمل اكسكريشن لهاي اماونت اوف يوريك اسيد. لكن لو انت اديته هذه الادويه لوحدها يبقى انت عملت جرم كبير وانت بتضره. ليه؟ عشان هيحصل له يوريت ستونز. انت زودت الاكسكريشن اوف يوريك اسيد لكن اليوريك اسيد دي ممكن تتجمع مع بعض وتعمل له يوريت ستون. هو المفروض تعمل ايه مع دول؟ قال لك معاهم لازم تعمل الكالينايزيشن لليورين. ليه؟ اصل اليوريت سولت مور سولوبل ذان اليوريك اسيد. فانت لو عملت الكالينايزيشن اليوريك اسيد يبقى يوريت سولت، فيبقى مور سولوبل، يبقى ايزلي اكسكريتد، ما يحصلوش ديبوزيشن ولا يعمل ستون. يبقى لازم يا دكاتره لازم اليوريكوزوريك دراج ساليسيليت وجلوكورتيكويد وبروبانيسيد لازم معاهم اعمل الكالينايزيشن لليورين. ازاي بعمل الكالينايزيشن؟ بديله فوار الكلاين. اديله فوار الكلاين، فوار كده كتير قوي مشهور. هذا الفوار يخلي اليورين كله اكسكريتد فيه هو الكلاين، فيخلي اليورين الكلاين واليوريك اسيد موجود فيعمل صوت. الكلاين ده بينزل على طول على اليورين. ما هو فوار وظيفته محسوب ما يعملش حاجه في الجسم ينزل في اليورين. فلما ينزل اليورين يبقى اليورين الكلاين وموجود يوريك اسيد فيبقى صوت ويبقى رامل اكسكريت. الدواء الثاني اسمه الو بيورينول، عارفينه اكيد؟ اسمه في السوق يا جماعه زايلوريك، يعني التريد نيم بتاعه زايلوريك. او في واحد تاني اسمه نو يوريك، مشهورين قوي. اي حد جده موجود ولا حاجه تبص بس كله زايلوريك اللي عارف خلاص. ماتوا؟ يبقى انت ما عليكمش يوم لغايه ما ماتوا. يبقى زايلوريك او نو يوريك. قال لك الالوبرينول ده كومبيتيتيف انهبيتور للانزيم اللي اسمه زانسن اوكسيديز، مش اللي بيحول لهايبوزانسن لزانسن والزانسن ليوريك اسيد اسمه زانسن اوكسيديز. ده بقى كومبيتيتيف انهبيتور للزانسن اوكسيديز، وكلمه كومبيتيتيف انهبيتور يعني سيميلار للهايبوزانسن، فيكمبيت مع الهايبوزانسن فور الانزيم اللي اسمه زانسن اوكسيديز ويقلل الرياكشن ويعمل او يخفف الجو. اتفضلي يا ايه؟ زايلوريك او نو يوريك. يبقى الالوبينول كومبيتيتيف انهبيتور للزانسن اوكسيديز. يبقى بالدايت وبالدراجز انا عالجت خلاص الجوده اهو. في 5 دقايق بقى نقول مع بعض هايبو يوريسيميا. ايوه خلاص يا شباب ده 5 minutes بس. ليه اعرف؟ اسكتي يا نورا يا راس الاحمر. انت دايما عامله سائره وبتاخدي المظاهرات ضد ان هنخلص الحصه. اول مره حرام عليكي، حرام عليكي. سوسه نورا يا باشا. هايبو يوريسيميا. احنا قلنا النورمال ليفل اوف يوريك اسيد في الدم عند الفيميل كام؟ 3 to 6 وعند الميل ايوه 4 to 7 وسمينا هايبر يوريسيميا. ركز يا ماما معايا، ركز يا ماما. هايبر يوريسيميا لو اليوريك اسيد مور ذان 7، هايبو يوريسيميا لو ليس ذان 2. يبقى لو اقل من 2 مللي جرام بير ديسليتر اسمي ده هايبو يوريسيميا. الهايبوريسيميا قد تكون ميتابوليك او رينال، ممكن تكون ميتابوليك او ممكن تكون رينال.
هتكلم عن الميتابوليك هايبويوريثيميا. ميتابوليك هايبويوريثيميا قال لك والله الميتابوليك هايبويوريثيميا في مشكله في الانزيمز اللي بتعمل كاتابوليزم. فاكرين كان ادينوزين اتكسر بادينوزين دي امينيز وبيورين نيوكليوزايد فوسفوريليز، وكان الجوانوزين اتكسر بيورين نيوكليوزايد فوسفوريليز وجوانيز، وده يدي هايبوزانسين وده زانسين، زانسين اوكسيديز زانسين ووريك اسيد. فاكرين الكلام ده؟ قال لك اي انزيم من الانزيمات اللي بتعمل كاتابوليزم حصل فيها مشكله مش هكسر اليورين، مش هعرف اكسر البيورين ومش هطلع يوريك اسيد، يقل اليوريك اسيد في الدم ويعمل لي هايبويوريثيميا اسميها ميتابوليك هايبويوريثيميا. نشوف واحد واحد بقى. قال لك ممكن يكون في ديفيشنسي في الانزيم اللي اسمه زانسين اوكسيديز. الزانسين اوكسيديز ركز معايا بيحول هايبوزانسين لزانسين وزانسين ليوريك اسيد. لو قال هيزيد الهايبوزانسين ويزيد الزانسين وينزل الزانسين في اليورين ويعمل زانسينوريا. زانسينوريا يعني في اكسكريشن لزانسين في اليورين. قال لك والزانسين ده عشان هو مركب كبير ممكن يعمل ستونز اسميها زانسين ستونز. اضف الى الديزيز اللي خدناها بتعمل لنا ستونز هذا الديزيز. ايه قبل كده ديزيزز خدناها تعمل لنا ستونز؟ برايمري هايبر اوكسيلوريا. نوع الستون ايه؟ اوكساليت ستون. وكمان سيستينوريا. برافو. تعمل نوع ستون اسمه ايه؟ سيستين ستون. وكمان ديفيشنسي اوف زانسين اوكسيديز يعمل زانسين ستون. لا جمعهم بقى، لا جمعهم بقى عشان ده مهم بقى. اكتب وراء البيضة diseases causing renal stone. diseases causing renal stones. أول disease primary hyperoxaluria. primary hyperoxaluria سهم oxalate stone. اتنين سيستينوريا سهم سيستينستو. ثلاثة قدام عينك اهو decrease الزانسين اوكسيديز زانسينستو. decrease الزانسين اوكسيديز يعمل زانسينستو. يبقى ده اول اهو مرض او انزيم ينقص يعمل هايبوريثيميا زانسين اوكسيديز ديفيشنسي. دكتور هو لما الزانسين اوكسيديز يقل المفروض الهايبوزانسين هو اللي يزيد صح؟ مفيش حاجه ابسوليوت. كل انزيم لو مش موجود خالص هيموت الراجل، لكن موجود بنسبه قليله ففي مقدار من الهايبوزانسين زاد وفي مقدار من الهايبوزانسين اتحول لزانسين. مفيش حاجه ابسوليوت في جسمك. المرض الثاني قال لك نقص ادينوزين دي امينيز. الاي دي اي اسمه ادينوزين دي امينيز. ادينوزين دي امينيز. هو الادينوزين دي امينيز يا دكتور بيكسر ادينوزين ولا جوانوزين؟ اصحى معايا، بيكسر ادينوزين ولا جوانوزين؟ ادينوزين. قال لك لو مش عارف هكسر الادينوزين هيزيد الديوكسي اي تي بي. لما كل الادينوزين هيزيد اشمعنى انت مركز على الديوكسي تي بي ده؟ قال لك هو اللي هيعمل كل المصايب، هيعمل مصايب سوداء. ولو زاد الديوكسي تي بي الانزيم اللي كان بيحول الرايبونيوكليوزايد دايفوسفيت لديوكسي رايبونيوكليوزايد دايفوسفيت، فاكره؟ كان اسمه ايه ده؟ رايبونيوكليوزايد دايفوسفيت. محتاج انزيم اسمه ايه؟ يا دي النيله ريديوسد سايلوكسين. الانزيم اللي اسمه رايبونيوكليوزايد دايفوسفيت ده في ظل زياده ديوكسي تي بي يحصل له ايه؟ انهبيشن طبعا يا جماعه. مش الانزيم ده وظيفته بيحول الاي دي بي لديوكسي اي دي بي. فلو عندي ديوكسي زايد يعمل له انهبيشن، هيقل الانزيم اللي اسمه رايبو نيوكليوتايد ريدكتيز. ده يعمل ايه؟ قال لك مش هيشتغل، ولما ما يشتغلش هيقل الديوكسي رايبو نيوكليوتايد، يعني هيقل الديوكسي جي تي بي. والديوكسي جي تي بي ده
كان مهم للدي ان اي سينسز. طب ما فيش دي اوكس جي تي بي يبقى ما فيش دي ان اي سينسز، وما فيش كمان سيل ديفيجن. انت قللت السيل ديفيجن. قال لك يحصل مرض مميت اسمه SCID Severe Combined Immunodeficiency Syndrome. يا ندى هي اكتر خليه في جسمي رابيد ديفايد. blood cells RBCs and YBCs متغلط النهارده يا خليل على غير العاده. بسم الله ما شاء الله. يبقى YBCs و RBCs هي الرابيدلي ديفايدنج سيل في جسمي، فهي اكتر خلايا تتاثر عشان ما فيش جي تي بي ديوكس جي تي بي، فما فيش سيل ديفيجن. قال لك يحصل ديسفانكشن في البي ليمفوسايت واي بي سيز، وديسفانكشن في التي ليمفوسايت. البي بايظه والتي بايظه، فاسميه سيفير كومبايند بي وتي، سيفير كومبايند اميونو ديفيشنسي. الشخص ده يا جماعه اميونو ديفيشنت، اللي عنده البي ليمفوسايت شغاله ودي اللي بيحصل لها ماتوريشن وتطلع الهيموجلوبين، وانا عنده التي ليمفوسايت شغاله. الشخص ده هيشتكي من ايه؟ قال لك سيفير انيميا، ده عشان ار بي سيز مش شغاله ما بتصنعش، وكمان يشتكي من ريكارنت انفكشن، على طول انفكشن ما مش عارف يطلع انتي بوديز، وديزيز يا جماعه فيتال. الشخص هيموت قبل ما يكمل سنه ونص، قبل ما يكمل 18 شهر. ده زي الايدز. الايدز ده فيروس بيصيب التي هيلبرسل، يعني الافكت بس في الهيلبرسل، ويحصل برضه جلود ديفيشنسي. هنا ده جيناتيك ديزيز، هو مولود كده، لو مولود الديزيز مش عنده وحصل ديسفانكشن في البي والتي، ده اخطر كده. ممكن الانسان يعيش بالايدز 10 12 20 سنه، حاضر نفس ده هيبقى 18 شهر. لا مش هيسمع كده، لا الكلام ده مش مظبوط. المهم المرض اسمه ايه؟ نقص ادينوزين دي امينيز. ادينوزين دي امينيز ناقص، احفظ السيكونس، زائد دي اوكسي اي تي بي، انهبيشن لرايبونيوكليوتايد ريدكتيز، وبالتالي ناقص الدي اوكسي جي تي بي، مش عارف اعمل دي ان ايه، فيقل السيل ديفيجن ويحصل سيفير كومبايند اميونو ديفيشنسي سيندروم، البي ليمفوسايت ديسفانكشن والتي ليمفوسايت ديسفانكشن، سيفير انيميا، ريكارنت انفكشن، والديزيز ده فيتال وزن 18 مانث. طيب جميل. قال لك كمان الانزيم الثالث ممكن ينقص، اسمه بيورين نيوكليوزايد فوسفوريليز. هسأل بعد كام ثانية من دلوقتي سؤال هيجاوب طالب مجرم، نشوف بقى مين المجرم. نقص البيورين نيوكليوزايد فوسفوريليز. قال لك لما ينقص البيورين نيوكليوزايد فوسفوريليز هيزيد الدي اوكسي جي تي بي، ولما يزيد الدي اوكسي جي تي بي نفس الفكره، يحصل انهبيشن لمين؟ لرايبونيوكليوتايد ريدكتيز، ولما يحصل انهبيشن لرايبونيوكليوتايد ريدكتيز هيقل الدي اوكسي اي تي بي، ويحصل انهبيشن للدي ان سينثيز وانهبيشن للسيل ديفيجن. سؤال، انا صدقتك لما قلت لي الادينوزين ديامينيز بيزود الدي اوكسي اي تي بي، لان الادينوزين ديامينيز ما كنتش محتاجه غير في تكسير الادينوزين، ولكن البيورين نيوكليوزايد فوسفوريليز محتاجه للاثنين، محتاجه لتكسير الادينوزين وتكسير الجلوزين. اشمعنى في البيورين نيوكليوزايد فوسفوريليز اللي بيزيد فقط دي اوكسي جي تي بي مع انه ريكوايرد فور ميتابوليزم اوف دي اوكسي اي تي بي؟ حد يرفع صبعه ويقول له جاوب، وهيبقى طالب محترم قوي ومجرم حرب. واتبنى عليه المحكمه الدوليه للجنايه. ليه؟ مع ان البيورين نيوكليوزايد فوسفوريليز ريكوايرد للميتابوليزم اوف ادينوزين وجوانوزين، لو نقص بيزيد بس دي اوكسي جي تي بي. فكرة مش صعب والله، سهله. اتفضلي. ممكن هذا ده بيرجع يعمل ديامينيشن فبيرجع انيميا فبيعمل. قولي يا عبد الله. ايه؟ اول حاجه بحصل له ديامينيشن بعد انت قربت كده، برافو عليك، انا قرب جدا طبعا.
يا دكاتره الادينوزين اول خطوه ادينوزين دي امينيز يحولوا لايه؟ الادينوزين بعد كده بيورين نيوكليوزات فوسفوريز. فلو البيورين نيوكليوزات فوسفوريز ناقص اللي هيزيد هو الاينوزين وليس الادينوزين. تاني الادينوزين لما احب اكسره اول خطوه ادينوزين دي امينيز ارجع كتابلت اول خطوه ادينوزين دي امينيز تحوله لاينوزين. ففي حاله نقص بيورين نيوكليوزات فوسفوريز اللي بيزيد هو الاينوزين وليس الادينوزين. اما لو بصيت بقى على الجوانوزين اول خطوه بيورين نيوكليوزات فوسفوريز. فلما ينقص البيورين نيوكليوزات فوسفوريز يزيد الجوانوزين على طول ويزيد دي اوكسي جي تي بي ويحصل انهبيشن للرايبو نيوكليوتايد ريدكتيز ونقص في الديوكسي دي بي ونقص في السيل ديفيجن. قال لك كده وفور انون كوز محدش عارف ليه يحصل بس دي سيل ديسفانكشن. لا اشمعنى بعد اذنك؟ اشمعنى هنا في الادينوزين دي امينيز حصل فيه تي سيل ديسفانكشن واشمعنى هنا في البيورين نيوكليوتايد فوسفوريز حصل بس تي سيل ديسفانكشن اوف انون كوز يا جماعه. عشان كده دي سندروم ودي سندروم محدش عارف اشمعنى هنا في تي واشمعنى هنا بس تي. هيحصل هنا يا جماعه ريكارنت انفكشن او كرونيك انفكشن. ايهما اكتر يا دكتور؟ الادينوزين دي امينيز ولا البيورين نيوكليوتايد فوسفوريز؟ طبعا الادينوزين دي امينيز. ده اول سبب للهايبويوريسيميا اسمه ميتابوليك. السبب الثاني رينال هايبويوريسيميا. قال لك الثريشولد اوف ذا كدني فور اكسكريشن اوف يوريك اسيد قل. فالكدني بتعمل اكسكريشن كتير قوي لليوريك اسيد ويحصل هايبويوريسيميا. كلمه واحده بس. اللي معاه امتحان يا ريت يمتحن. انتوا بتطلعوا عايزين تمتحن معايا امتحان امتحن وسلموا ورقه وريد. المره الجايه هنخلص فايرميدين وندخل ان شاء الله ميتابوليك انتجريشن. لا ما الامتحان ازاي؟ ما انا جاي